السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم طليت عليكم بواحد الوصفة قنبلة في البنة. بزاف بزاف بنينة، قد ما نقول بنينة أقليل في حقها. يعني كي تجربي هذه الوصفة وتذوقيها بنفسك في ذيك الدقيقة تعطيني رأيك وتقولي لي على البنة نتاعها، تجيكم ما شاء الله. بزاف بزاف بنينة. الوصفة هذه يعني سهلة، ما فيهاش ماهيش مكلفة، ما فيهاش بزاف يعني تعقيدات ولا، وسهلة مهلة بالخف توجديها. قبل ما نعرف الوصفة، أول حاجة نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هنا واش نحتاجو كمية تاع باذنجان، تقليها في الزيت وتقطعيها على شكل طولي كما راكي تشوفي، وتخليها بجيه تقطر من الزيت. في هذيك الدقيقة كي نقلو الباذنجان نروحو نوجدو الحشوة نتاعنا. الحشوة هنا متكونة مزرودية سكرفشتها، وقرعة الكورجات، وحبيبة بصل، وبلا ما ننساو اللفت. هنا دوك تقولوا لي كيفاش درتي اللفت. يعني هنا اللي ما تاكلش الدراري اللي ما ياكلوش الخضر، يعني تحايلي عليهم وديري لهم هذا العقدة تجيك هايله، وما يحسوش كاع بالقرعه واللفت والزروديه، ما يحسوش بهم. كيما قلت لك درنا زروديه، لفت، قرعه، بصل، هذو كاع مسكرفشتهم، وزيدوا الثوم. دوكا نتبلوها، نديرو شويه ملح، فلفل الكحل والزيت، نحطو كلش في مقله. كي تشوفي الخضر تاعك ذبالو، في ديك الدقيقه نضيفو الطماطم. هاي ليك، نضيفو رشه تاع معدنوس. وهنا عندي كميه صغيره، واحد الربع صدر تاع دجاج مطحون، باش يطلق لها البنه. كيما قلت لك، يعني لا عندك مشاكل مع ولادك ما ياكلوش الخضر، بهذه الطريقه ياكلوها وما يفيقوش كاع باللي راكي دايرت لهم الخضر. هاي ليك، شوفوا بعد ما طابت الحشوة نتاعنا نخلوها بتجيه. ودوك نوريلكم كيفاش نعمرو الباذنجان نتاعنا. كيما قلت لك، عاودي مع التالي رشي لها شويه نتاع معدنوس، ولا عندك زيتون خضر مقطع تحبي تضيفي لها ضيفي لها. هنا نخلوها بتجيه ونروحوا المقله اللي طيبنا فيها العقده الحشوه. نروحوا نعاودوا نشعلوا عليها ونحطوا لها شويه زيت، ونحطوا لها طماطم، حتى زوج حبات ولا ثلاثه سكرفشتهم، سنينه ثوم، وشويه فلفل الكحل، وملعقه اكل تاع طماطم العلب، طماطم المركزه. هنا راح نخدموا لاصوص نتاعنا اللي ترافق هذا الباذنجان نتاعنا. طيبوا لاصوص تاعكم على نار قليله، هكا كيما كتشوفي، قلوها شويه. نضيفوا شويه ملح، ما تكثروش، دائما الملح ما تكثروش، وريق عرند باش تطلق لها البنه هكا. ونضيفوا لها شويه نتاع ما، ونخلوها حتى طيب هذا الطوماطيش تاعنا شويه، باش نضيفوها للخليط نتاعنا واحد 10 دقائق هكاك، وتكون واجده معنا. هنا نمروا للباذنجان كيفاش نحشوها. انا اخترت ندير لها هذا الفرماج تاع ساندويتش، يجي بنين ليتا في هذو لي غراتان في كلش، يعني يجي شباب طري. وعندنا مبشور ثاني نتاع الفرماج، نجيبو ان غامكان كيما كتشوفي هكا، ولا بول، ولا واش عندك، ولا كاس، ولا واش بغيتي. سد فيه هذاك الباذنجان هكا، حطيه بهذا الشكل. بعد نجيبو الحشوه نتاعنا نحطوها الداخل، يعني تجي بزاف بزاف بنينه ما شاء الله، ما تحسيش كاع بلي راكي دايره الخضر، تجي هايله هايله. يعني شفتوا كميه الدجاج اللي درتها قليله، 4 صدر يعني غير شويه. نحط الفرماج تاعنا ونزيدو الفرماج المبشور ونغلقو هكا، نطويوها ونغلقوها مليح حتى تحصلي على هذا العبول. شوفوا شكلها يجي شباب. ونحطوها في طبق اللي يدخل في الصينيه اللي تدخل للفرن. هاي لك نكمل انا كامل الكميه عندي، يعني بنفس الطريقه، طريقه سهله وبسيطه، والنتيجه ولا اروع. هاي لك، شوفوا الله يبارك، خاصة لعشاق الباذنجان، يعني اللي يحبوا الباذنجان هذه تجيهم على خاطرهم، تجي بزاف بنينة، تجي هايلة يعني، وما هيش مكلفة. هاي لي كملي كامل الكمية اللي عندك. هاي ليك، وبعد نجيبو هذيك لاصوص اللي طيبناها نفرغوها عليها.
هنا يعني كل حاجة راهي طيبة كي ندخلوها للفوغ غير باش تتجمر معانا تتقراتينا. هاي ليك نحط شوية جبن مبشور هكا من الفوق، يعني اختياري التزيين كيما بغيتي ديري. وهاي ليك بعد ما خرجتها من الفرن رشيتها بشوية نتاع معدنوس وهاوليك الطبق جاهز. شوف الله يبارك، يعني الشكل تاعو ما شاء الله بالطبع والشان يحمر الوجه. هنا كيما حبيتي تحطيها، تحبي تقدميها مع الفخيت، تحبي تقدميها مع الرز، كيما بغيتي قدميها. حبيتيها وحدها ما كاش مشكل. المهم البنة راهي دايرة حالة في هذه الوصفة، بزاف بزاف بنينة. نتمنى ان شاء الله تجربوها بهذه الطريقة اللي درتها، يعني ماكمش رايحين تندموا باسكو تجيكم بزاف بنينة. وهذيك الخضر كاع ما تبانش بلي راكي دايرة الخضر، تبان شغل راكي دايرة غير الدجاج. هاي ليك، يعني شكلها ما شاء الله راقي وشباب. ومامي الا جاوك ضياف تحطيها لهم يعني بالطبع والشان متحشمش كاع منها. هاي ليك لعشاق الوصفات اللي يعني الاقتصادية، يعني ماهيش مكلفة، حاجة خفيفة برك. شوفوا الله يبارك لاصوص كيفاش جات، يعني راهي الله الله. جربيها وخلي لي التعليق تاعك في صندوق الوصف، ان شاء الله تعجبك. وبارطاجيو الفيديو خياتي مع احبابكم باش تعم الفائدة للجميع. شوفوا ما شاء الله كيف راهي، يعني شكلا وذوقا ما نحكي لكمش الذوق، ما شاء الله. ان شاء الله تجربيها. هاي ليك شوفي، مع اللي راهي مات القرايه، يعني ماذا بينا نقلشوا وليداتنا باش يقراو لنا ان شاء الله. شوفي هنايا كاين اللي حطيتها انا مع الروز تاني كتجي هايله مع الروز، تجي ما شاء الله. ان شاء الله تجربيها وتعجبك الوصفه، ومع السلامه وفي امان الله.